النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن صحابي جليل، واحد من العشرة المبشرين بالجنة. هنتكلم عن مين؟ هنتكلم عن سيف الله المسلول خالد بن الوليد. بسم الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وزد وبارك على حبيبي وشفيعي رسول الله محمد. خالد بن الوليد اسمه خالد بن الوليد ابن المغيرة ابن عبد الله ابن مخزوم ابن يقظة ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب، وكان يكنى بأبي سليمان. أمه هي لبابة بنت الحارث، وخالته هي أم المؤمنين رضي الله عنها زوجة النبي السيدة ميمونة بنت الحارث. لقب الرسول عليه الصلاة والسلام لقب جميل جدا. قال له إيه الرسول؟ مدحه وقال له الرسول لما مدحه قال له نعم عبد الله خالد بن الوليد سيف من سيوف الله. سبحان الله، لقب جميل جدا، والإنسان سيف من سيوف الله. أما عن إسلام خالد بن الوليد، انتوا عارفين خالد بن الوليد أصلا أسلم قبل فتح مكة. طب إيه كان سبب إن هو يأسلم؟ أخوه بعتله رسالة بيقول له فيها إن الرسول عليه الصلاة والسلام بيسأل عنه، وبيقول إن هو أحسن إن يكون مع صفوف المسلمين بدل ما هو مع صفوف الكافرين. قام خالد بن الوليد على طول خد فرسه وراح اتجه للمدينة، بس ما راحش لوحده، راح خد مع مين؟ عمرو بن العاص وعثمان بن طلحة ابن أبي طلحة، ووصل الرسول عليه الصلاة والسلام. الكلام ده كان فين؟ كان في شهر صفر سنة 8 هجريا. راح للرسول عليه الصلاة والسلام وأعلن إسلامه هناك، وطلب من الرسول إن هو يستغفر له. كان في الوقت ده خالد بن الوليد عنده كام سنة؟ كان عنده 40 سنة. تمام. خالد بن الوليد أبوه هو كان اسمه الوليد بن المغيرة، كان سيد في قريش، واتلقب كمان بإيه؟ اتلقب بريحانة قريش. طب نسبه مع الرسول عليه الصلاة والسلام، كان يلتقي نسبه مع الرسول بمين؟ بمرة ابن كعب. خالد بن الوليد كان حريص جدا إن هو يعلم ولاده حاجة مهمة جدا، كان يعلمهم الفروسية واستخدام الأسلحة والحروب. انتوا عارفين خالد بن الوليد اللي اتلقب بسيف الله المسلول ده في الجاهلية كان من أشد الأعداء للإسلام ومن أشد الأعداء للنبي. لما ربنا أنعم عليه بنعمة الإسلام بقى بيفضل الناس على نفسه، طبعا في نيل الأجر والثواب من الله عز وجل. خالد بن الوليد كان عنده صفات حلوة جدا، كان كريم، وكان عنده كمان إن هو يكرم الضيف. كان كمان خالد بن الوليد بيدي الهدايا لأشراف العرب. كان إنسان لما الإنسان ربنا بينعم عليه بالإسلام بيتغير صفاته حلو جدا، يبقى إيه؟ حاجات للأحسن. تمام. خالد بن الوليد لو اتكلمنا عن غزواته، خالد بن الوليد شارك في حوالي 100 غزوة ومعركة، من ضمنهم غزوة مؤتة. في غزوة مؤتة أبوه كان من أشراف العرب، في غزوة مؤتة كان من أحد الجنود، لحد ما مات القادة الثلاثة اللي في المعركة، فسلمت الراية لخالد بن الوليد. خالد بن الوليد كان ذكي أوي. عمل إيه بقى؟ عمل حاجة حلوة جدا. هو أول حاجة أراد إن هو يطلع المسلمين من المعركة دي بأقل الخسائر. عمل إيه؟ أعاد ترتيب الجيش. طب إيه عمل إيه يعني في إعادة ترتيب الجيش؟ تفيد في إيه؟ لما أعاد ترتيب الجيش خلى الفئة اللي جنب الفئة الميمنة ميسرة، واللي ميسرة ميمنة، واللي من الأمام خلاها من الخلف. طب هيعمل إيه الكلام ده؟ الخطة دي بتوهم العدو إن جه مدد للمسلمين وإن هم عددهم زاد. أصل الناس دي أنا كنت شايف الناس هنا دي شكلها كده، اختلفوا بقى شكلهم حاجة تانية. فأنا هفتكر إن في عدد جالهم مدد وزاد. ده بيعمل في الفريق التاني بيضعف من عزيمته. فدي كانت حاجة حلوة جدا من مين؟ من خالد بن الوليد. تمام كده. خالد بن الوليد كمان شارك في يعني ايه؟ احنا قلنا 100 غزوة ومعركة، نقول من ضمنهم مثلا شارك في فتح مكة، شارك في غزوة حنين، وشارك كمان في ظلم الجندل ومعركة اليرموك، وكمان يوم اليمامة وغزوة مؤتة، يوم مقتل مسيلمة الكذاب، حروب المرتدين، ذات السلاسل، المزار، فتوحات العراق والشام، معارك دمشق وحمص. ده جزء بسيط جدا من اللي شارك فيهم خالد بن الوليد. لو اتكلمنا عن وفاة خالد بن الوليد، خالد بن الوليد يقال ان هو مات في حمص، وبرضه بيتقال انه مات في المدينة، والله اعلم. بس الاكيد ان خالد بن الوليد مات سنة 21 هجريا، في عهد مين؟ في عهد الخليفة عمر بن الخطاب. انتوا عارفين خالد بن الوليد وهو بيموت كان بيبكي؟
وبيبكي جامد. تخيلوا بيبكي ليه؟ لأنه بيموت على فراش المرض، مش بيموت ولا في غزو ولا في معركة. سبحان الله، مش فارق معاه إنه بيموت، إن هو بيموت كده عادي، لأ. إن الإنسان، إحنا عندنا الإنسان بيموت على الفراق، بيبكي على الفراق. هما كانوا بيبكوا، هو بيبكي لأن هو هيموت على فراشه، ولا في ميت في غزوة ولا ميت في معركة. لما سألوا عن صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام قالوا إيه؟ قالوا رجال يحبون الموت كما تحبون أنتم الحياة. رحم الله خالد بن الوليد. ربنا ربنا يجعلنا نخش الجنة ونشوفها بعينينا واحنا جايين نموت. ربنا يحسن خاتمتنا وخاتمة المسلمين يا رب. رب يجعلنا من حملة كتاب الله، ويجعلنا نخلف ذرية صالحة، ويجعلهم صالحين وبرين بينا. نحن كل من قال آمين. أكثروا من الدعاء ومن قراءة القرآن، إن القرآن يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة. وما تنسوش تصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، عليه أفضل